أهلا وسهلا، مرحبا بكم في قناة باب كندا. شكرا جميع من أي بلد كيشارك وكيدعم القناة، شكرا لكم. الله يخليكم. ما تنسوش دعموا القناة الجديدة اللي تابعة لباب كندا، ألا وهي كندا والعالم. شكرا لكم جميعا. هذه الحلقة اليوم غادي نتكلم لكم على واحد البرنامج جديد، قانون ريغلومون جديد خرج به وزير الهجرة، وزارة الهجرة الكندية، مهم جدا وكيخاطب الناس اللي متواجدين هنا بكندا وخارج كندا، وبالاخص الناس القاطنين متواجدين بكندا. كيف قلت دائما كيدعم هذا الشيء، كيدعم الاقوال وحلقات اللي عملتها ملي كنقول لكم راه الهجره مهمه واساس من الاسس والركائز المهمه للاقتصاد والنمو الاقتصاد الكندي بمعنى الكلمه. لا ابالغ في هذا الكلام. والبرامج اللي كيتعملوا ديال المقاطعات وديستيناسيون كندا او ميم طون، غادي نفكركم ان بتي رابيل الله يخليكم الناس اللي كيشوفوا اول مره الحلقات ديال باب كندا، تسجلوا ديستيناسيون كندا، راه كاينه حلقه خاصه على باب كندا كيفاش تسجل افون لو 15 فيفري. كنكررها وكنعاود نكررها لانه اهم باب من ابواب الدخول الى كندا وللحصول على عقود عمل او للهجره بطريقه قانونيه ومجانيه. شكرا لكم. هذا البرنامج اللي خرج به وزير الهجره كيخاطب الناس اللي مستقرين هنا ما عندهمش اقامه دائمه. سمعوا مزيان، لا ريزيدونس بيرمانونت هذا هو حلم اي حلم ولا الهدف ولا الهدف ديال اي واحد كيجي هنا للدراسه. ما نعممش، غادي نقول 90% ديال الطلبه كيبغيو يستقروا في كندا. وي علاش كيعملوا هاد الاجراءات؟ وغالبا الناس اللي كيجيو بدي بيرمي، كيجيو بعقود عمل، حيت ما كتجيش كمقيم دائم، كتجي ك بيرمي طومبورير سوا اوفير او فيرمي، كتجي بتصريح عمل كارت سيجور باش كتسميوها نتوما بحال في اوروبا. فيها مده من بعد خاصك اما ما جددتيش وما لقيتيش عقد عمل، خاصك ترجع للبلد ديالك. باش فهموا القانون مبسط سريع. اش عملوا في هذا البرنامج اللي خرج اليوم وكاين اجل خاصك تطبق عليه وتقدم على هذا البرنامج ديال الهجره باش تصبح مقيم دائم ريزيدون بيرمانون في اسرع ما يمكن، وعندك 3 شهور 90 يوم 90 جور. سمعوها مزيان، 3 اشهر. كاينين شي ناس اللي عندهم البروفيل ديال لونتري اكسبريس، ربما غادي يتوصلوا اما اليوم ولا غدا، نورمالمون غيتوصلوا بدي زانفيتاسيون. سمعوها، دي زانفيتاسيون بور ابليكي على لا ريزيدونس بيرمانونت. قبل ما كانش، قبل باش كيكون عندك ان بروفيل ديال ريزيدونس ديال اونتري اكسبريس، انك تمتواجد داخل كندا وعاملها، حيت كاينين الناس اللي عاملينها، ولا كنتي خارج كندا، خاص تجيك ان ديزينياسيون كيفاش كنسميوها من شي مقاطعه. سيبوزون بريتيش كولومبيا، كتشوف البروفيل ديالك عجبها البروفيل ديالك، لقات فيك داكشي، كتصيفط لك اون ديكلاراسيون دانتيري، اون انفيتاسيون، كتسناو انت والحظ ديالك. نو، هذه وزاره الهجره، راه اكثر من 27,000 واحد اللي غادي يتوصلوا بدي زانفيتاسيون بور دوموندي لا ريزيدونس بيرمانونس. كيقولوا لهم بالعربيه بالدارجه، الله يخليكم نتوما عندكم هذا البروفيل، عملوا طلب الاقامه الدائمه باش نخليوكم في كندا، باش تولوا مقيمون دائمون وتبقاو لينا في كندا، تولوا دي ريزيدون بيرمانون. جميله جدا هذه، وسابقه تقريبا في البرامج ديال الهجره وقوانين غنسميوها ان ريغلومون، ماشي قانون، ان ريغلومون ولا ان اموندمون، كيفاش نسميوه تيرم جيريديك نو بغيتو تسميوه هكا، باش الناس يبقاو مستقرين هنا في كندا، ولكن بشروط. سمعوا، الشرط الاول خصك تكون على الاقل اشتغلتي سنه هنا في كندا، وتكون خلصتي الضريبه ديكلاراسيون دامبو، راه كنتكلموا عليها. هنا فين نقول لكم راه خص المهاجر ولا الانسان اللي كيجي خصو يندمج في المجتمع. مني كنشجع الناس على طلب عقود العمل ويدخلوا، لان الناس ديال صحاب عقود العمل ملي كيدخلوا كندا كيدخل اوتوماتيكمون مندمج، يشتغل، كيأدي الضرائب لهاد الدوله هذه ويشتغل. فاهمين؟ يعني بحال هاد النوع يدخلوا بعقود عمل وكيسمعوا الحلقات ديالي من داخل كندا، مرحبا بكم. سمعني مزيان، قدم على هذا البرنامج، غادي نخلي لك الرابط وغادي تشوفوا، وغادي تشوف امتى خرج لو 13 فيفري
من وزاره الهجره. جوج الحوايج، تكون اشتغلتي سنه ديكلاراسيون دامبو ديال سنه وتقدم. كاين اللي غادي توصل بها اوتوماتيكمون لانفيتاسيون، كاين اللي غادي تجيه من بعد ملي غادي تقدم عليها انت تقدم عليها. والناس اللي عندهم البروفي يكون عندك بروفي ديال لونطري اكسبريس. ما نطولوش ندخلوا للموضوع. كيف كتشوفوا معايا انا في غوفرنمون دي كندا، وغتشوفوا الخبر اللي خرج به وزير الهجره على الشاشه. ها هو شوفوه مزيان. وندخلوا en même temps 10 000 travailleurs qualifiés au Canada invités سمعوها à rester au pays de façon permanente. راه هادي شي حاجه صراحه الناس في هذا الميدان وداك الشيء باش وزاره الهجره مينيستير دي سيتوينتي ايميغراسيون كندا كتقول لك راهم فوزانفيت كنعرضوا عليكم بقاو في كندا ما تخرجوش وتصبحوا مقيم دائم. مقيم دائم من بعد 3 سنين راك تولي عندك الجنسيه ديجا. اوتاوا لو 13 فيفري 2021. شوفوا امتى خرج هادشي. هادشي انا قريتو وعارفو، غادي ندخلوا له مباشره باش ما نطولوش. Deuxième vague de la pandémie, nous traçons la voie de notre établissement attirer des immigrants qualifiés. ملي كيقول كاليفي راه ماشي لله، يعني خص تكون فيك جوج شروط. كاليفي يعني راه عندك راك تشتغل وعندك ديكلاراسيون دامبو كاينه، يعني راك ديجا في لو مارشي طرافاي. Les talents et les compétences dont notre économie a besoin. دائما كنقولها كندا محتاجه الناس، الاقتصاد مركز على الناس، على المهاجرون. Une nouvelle façon de mobiliser les personnes déjà. هادشي غادي تقراو باش ما نطولوش. الشرط afin d'aider le plus grand nombre de travailleurs qualifiés à rester au Canada et à soutenir notre reprise économique. المساعدة في النهوض بالاقتصاد. Environ 27 300 travailleurs ayant une expérience canadienne ont reçu aujourd'hui une invitation à demander la résidence permanente. شوفوها مزيان. إقامة دائمة. وزارة الهجرة كتعطيها لك مباشرة، ماشي مقاطعة، ماشي كتسنى ابليكي لو باك. سمعوا الناس اللي في كيبيك اللي كيتسنى لو باك، سمع مزيان، قدم في أسرع ما يمكن. راه دائما البرامج هذه نصيحة راه تتغير، كونوا على يقين. راه يقدروا يخلوها شهر شهرين من بعد هوب غيلقاو داك العدد يقول لك بون اون غوسي با مال اون غوسي 300,000 دوموند سي سيفيزون ويحبسوا البرنامج. قدمنا كتسمع البرامج في اسرع ما يمكن. اكسبيريونس كنديان هادشي du bassin d'entrée express candidat retenu de la CCE هي هذيك au moins une année d'expérience شرط au Canada ont prouvé qu'ils peuvent contribuer à notre économie et ont سمع مزيان payer de l'impôt. جوج الحوايج، سنه عندك متواجد هنا وتشتغل وعندك بروفيل ديال لونطري اكسبريس وعندك ديكلاراسيون دامبو. يعني كنهضروا على 2019 الناس عايشين في كندا. ceux qui reçoivent une invitation ont 90 jours، عندك 3 شهور pour se mettre leur demande complète. اسرع اسرع. راه ماشي انتم حنا العرب ولا الدول العربيه، راه كاينين جميع الازناج هنا. ما تخيلوش هذه الناس باغا تقدم على البرامج بحال هكا. il faut profiter، il faut saisir l'occasion بهذا المعنى. بون بلا بلا هادشي كله غادي تشوفوا راسكم. ها هو الناس اللي عندهم لونطري اكسبريس البروفيل وسنه ديال العمل وعندك ديكلاراسيون دامبو ديال 2019 لان حنا 2020 ولا تعملها في 2020 لان حنا في الديكلاراسيون دابا ولا خرجت لك لو بلوتو بوسيبل. دو فاصون خص تكون عندك اون بروف دامبو يا 2019 ولا تعملها تو سويت ملي تبدا هذه 2020. تقدم في هذا البرنامج باش تاخذ الاقامه الدائمه من اي مقاطعه، ماشي بالضروره كيبيك، اي مقاطعه في كندا باش تبقى هنا في كندا. ها هي غتقول لي كيفاش اقامه دائمه؟ راك عارفين غادي تمشي ايميغراسيون كندا، عندك البروفيل ديجا. هاد الناس اللي عندهم بروفيل راه كيدخل الدوسي ديالو، كتدخل البروفيل ديالك، راه غادي تلقى ساسبو انك توصلتي بالانفيتاسيون ما توصلتيش بها. قدم على من البروفيل ديالك دوموند ريزيدونس بيرمانونت او كندا وخلص الاجراءات ديالك الملف ديالك. وكنتمنى لك حد سعيد. اسرعوا سارعوا، القوانين تتغير وهذا راه خبر. ما تصوروش الناس اللي كاينين عايشين هنا واحد لو ستريس وعايشين. كاين اللي عنده بيرمي فيرمي اوفير، كاين لي زيتيديون كيستنى لو باك الاكسبيريونس. راه ماشي كلشي جميل. كنتمنى لكم حد سعيد، قدموا في اسرع ما يمكن. سمعتوا هذه الحلقات والى اللقاء.